بسم الله الرحمن الرحيم. موقع الراسخون في العلم يقدم هذا الشهر، هذا شهر حرام، هذه أول لياليه. قال الله جل وعلا: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم. الأربعة الحرم مر معنا كثيرا: 3 سرد وواحد فرد، ذو القعدة وذو الحجة والمحرم، هذه السرد، والفرد رجب الذي بين رمضان، بين شعبان وجمادة، كما قال صلى الله عليه وسلم يسمى رجب مضر لأن مضر كانت تعظمه. لا يعلم هناك شيء مشروع بعينه، لكن الأشهر الحرم يزداد فيها تعظيم الحرمات. الصيام فيها حسن من حيث الجملة، الصيام فيها حسن. شعور المؤمن بأنه في شهر حرام يعظم فيه حرمات الله بأعظم، يقع في القلب نية صالحة للحج أو نية صالحة للأضحية إذا كان من ذوي القدرة. فالمهم يقع في القلب نية صالحة للعمل الصالح. وأكثر أهل العلم على أن الأيام 30، الليالي 30 التي وعد الله جل وعلا فيها موسى بعدها بالميقات الزماني والمكاني، هي شهر ذو القعدة، ثم أتمها الله ب10، هي 10 الأول من